هلو بنات، شلونكم؟ اليوم فيديو راح يكون عن شوي. اذا شفتوا صوت ما عليكم بي، اسفة. فاليوم فيديو راح يكون عن طلب من قناة ام. هذا الطلب كلش طالباته، كيف نشتغل هذا البرنامج. هذا هو هذا شكله. okay، راح اعلمكم. هو هذا اللي دا اسوي بيه فيديو مقلب، وهاي الفيديوهات الباقية. so دقيقة، so خلينا نبلش. اذا ما تعرفون هذا، راح احطه بصندوق الوصف، احط رابطه يعني. دقيقة، خلينا نبلش. okay، so هسه خلينا نروح على البرنامج. اول ما تروحون على البرنامج راح اقول لكم شيء، ما راح يطلع هيك عندكم، بس انتوا راح تطلع عندكم كلمات وانتوا تدوسون عليها. انا راح ارجع يعني اعلمكم شغلة انتوا لازم تنتبهون لها. من تروحون عليه تيجي يحملكم ويطلع لكم، واذا ما تعرفوها ايضا مثل ما قلت على رابطة صندوق الوصف. انتوا تثبتون كل شي، يعني لازم تثبتون كل شي. okay بنات، فتثبتون كل شي. وها هي كيف قالت لي كيف استخدامه. انا ما اقدر لان استخدمته وبعد ما اقدر ايش. فهذا الفيديو كان اليوم، واذا ما تعرفوا مثل ما قلت لكم راح احط رابطه في صندوق الوصف، وانتظروني بفيديو ثاني من قناة فاطمة شعيب. فإذا عجبكم الفيديو ما تنسوا like و share و subscribe. bye.